لو بتنسي كتير ودماغك طول الوقت مش فيكي وما بتركزيش خالص، لو بتدخلي اوضتك وتنسي انت كنتي داخله ليه اصلا، او بتحاولي تحفظي معلومه وبتنسيها بعدها بمفيش، يبقى الفيديو ده هيفرق معاكي جدا. النهارده هقولك على اقوى 10 اكلات طبيعيه موجوده حوالينا وبتغذي المخ وبتقوي الذاكره وبتزود التركيز بشكل ملحوظ جدا. ومش بس كده، دي كمان بتحميكي من الزهايمر ومشاكل التقدم في السن. والأجمل بقى إن معظم الأكلات دي طعمها حلو وسهل جدا إن انت تضيفيها في أكلك اليومي، وآخر أكلتين فيهم هيفرقوا معاكي فرق شاسع. هلو هلو، أنا آية بلال. رقم واحد هي الأسماك الدهنية زي السلمون والسردين والماكريل. الأسماك دي كنز أوميجا 3، واللي مش بس بتغذي المخ، لأ، دي بتبني خلايا دماغية جديدة. الدراسات أثبتت إن الناس اللي بتاكل سمك مرتين في الأسبوع تركيزهم دايما بيبقى أعلى والذاكرة بتاعتهم أقوى. وكمان الأوميجا 3 بتحارب الاكتئاب والتوتر، وده في حد ذاته بيساعدك تفتكري أحسن. ولو مش بتحبي السمك، انت ممكن تاخدي اوميجا 3 كمكمل من الصيدلية. ورقم 2 هو البيض، خصوصا الصفار بتاع البيض، وده لان فيه مادة اسمها الكولين. الكولين دي مهمة جدا جدا للتركيز، وعلشان كمان تكوين الناقلات العصبية الموجودة في المخ. كمان البيض فيه بروتين الجودة بتاعته عالية، وفيتامين بي 12 اللي بيقوي الأعصاب. بيضة واحدة يوميا على الفطار هتفرق جدا في طاقتك وفي تركيزك. وقبل ما أقولك رقم 3، ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للشانل علشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة. ندخل بقى على رقم 3، وهي الخضروات الورقية زي السبانخ والجرجير والخس والبروكلي. الخضروات دي فيها فيتامين كي وفوليت ومغنيسيوم، وكلهم بيساعدوا في بناء الخلايا العصبية وبيقووا المخ وبيحسنوا الذاكرة، وخصوصا مع التقدم في السن. البروكلي كمان فيه مادة بتحارب الإجهاد التأكسدي اللي بيأثر على الخلايا العصبية. دخليهم في السلطة أو في شوربة خضار وهيفرقوا معاكي قوي. ورقم 4 هو التوت البري، وده من أقوى مضادات الأكسدة في الدنيا. بيقلل التهابات المخ، بيقوي الذاكرة، وبيساعد في التعلم والتركيز كمان. وفي دراسات قالت إن الناس اللي بياكلوا توت بانتظام قدرتهم الذهنية بتبقى أحسن بنسبة كبيرة جدا. ولو مش موجود طازة بسهولة، ممكن تستخدمي المجمد عادي على الزبادي أو العصاير، هتاخدي منه نفس الفايدة. ورقم 5 هو الأفوكادو. دي فاكهة كاملة الدهون الصحية، وبتساعد في تظبيط ضغط الدم، وده معناه تدفق دم أكتر للمخ. وكمان في فيتامينات زي فيتامين بي وكي اللي بيدعموا الأعصاب والذاكرة. ممكن تهرسيه على عيش توست أو تضيفيه للسلطة أو تعملي بيه سموذي لذيذ جدا. رقم 6 هي الكينوا. الكينوا مش بس بروتين نباتي متكامل، لأ، دي كمان غنية بالحديد والمغنيسيوم. الحديد بيزود نقل الأكسجين للمخ، والمغنيسيوم بيهدي الأعصاب وبيخلي المخ في حالة تركيز وهدوء. بدلي الرز بالكينوا مرة أو مرتين في الأسبوع وهتشوفي الفرق عامل ازاي. رقم 7 هو الثوم. الثوم مش بس مفيد للمناعة، ده بيحفز الدورة الدموية ويوصل دم أكتر للمخ. وكمان في مضادات بكتيريا ومضادات أكسدة بتحمي خلايا الدماغ من التآكل. ولو مش بتحبيه لوحده، جربيه باودر أو ممكن تضيفيه في الطبيخ بتاعك أو حتى على سلطة الزبادي. رقم 8 هو الشاي الأخضر. ده فيه كافيين خفيف ومحفز طبيعي للمخ، بيساعد على زيادة التركيز ومش بيعمل عصبية زي القهوة. الشاي الأخضر فيه مادة اسمها الثيانين، دي بتهدي الأعصاب وفي نفس الوقت بتخليكي فايقة. كوباية واحدة قبل الشغل أو قبل المذاكرة هتفرق جدا في تركيزك. ورقم 9 هو عين الجمل. عين الجمل أصلا شكله شبه المخ. تفتكروا دي مجرد صدفة ولا علشان هو ليه علاقة رهيبة بالمخ وبالتركيز؟ عين الجمل فيه أوميجا 3 وفيتامين إي ومضادات أكسدة بتغذي الخلايا العصبية وبتحميها من التلف، وبيقوي الذاكرة الطويلة والقصيرة.
ومفيد جدا جدا للطلبة وأي حد بيذاكر أو عنده ضغط شغل ذهني رهيب. ورقم 10 هو الكاكاو الخام. الكاكاو الخام فيه مادة اسمها الفلافونويد، دي بتنشط الدورة الدموية في المخ وبتخلي المخ يستقبل أكسجين أكتر، وده معناه طاقة ووضوح ذهني أكتر. كمان الكاكاو بيحفز هرمون السعادة، فهتحسي براحة نفسية بعدها تساعدك ان انت تفهمي وتحفظي اللي بتذاكريه اكتر. كل الاكلات دي مش بس هتزود تركيزك، دي هتحميكي كمان من النسيان والتوهان ومشاكل المخ اللي بتيجي مع التقدم في السن. بس افتكري دايما ان الاكل لوحده مش كفاية، لازم كمان تشربي معاه مية بكمية كافية وتنامي كويس وتلعبي رياضة وتبعدي عن السكر والحاجات المقلية والحاجات المصنعة. لو حبيتي الفيديو ده متنسيش تعملي له لايك وتعملي سبسكرايب للشانل وتعملي شير للفيديو مع اصحابك، واكتبي لي في الكومنتس ايه اكتر اكلة من دول ناوية ان انت تبدأي بيها. ولو عندك اي سؤال سيبيهولي وهجاوبك عليه على طول.